السلام عليكم يا المتتبعين ديالي الغالين، كي صبحتوا؟ بخير؟ نتمنى تكونوا صبحتوا بخير وعلى خير وعواشركم مبروكه يا المتتبعين ديالي العزاز الغالين. تعاودوا صحيحتكم مزيان، وليداتكم، عائلتكم، ميماتكم، كلشي بخير وعلى خير. نتمنى تكونوا صبحتوا بخير وعلى خير وشجعوا اختكم. هذا هو الفطير ديال اختكم اليوم مع وليداتها البسيط، وانا صورت لكم هذا الفيديو باش تشوفوني ونشوفكم. ضروري ما نقدرش ما نشوفكمش الحباب الغاليين. ايوا شجعوا اختكم وفعلوا زرارة الفيديو ولايك وتعليق زوين بحالكم، الله يحفظكم. بحال دوك التعاليق الزوينة اللي كتصيفطوا ليا كيشجعوني وكيزيدوا فيا الحماس نسجل. الله يحفظكم. واش كتعاودوا؟ بخير على خير هانين. وهذا هو فطور اختكم البسيط، هاهي شوية العسيله، مليويات وحريشه، خبيز. انا حيت راني المعدة. ايوا والزبده كيبغيو الدراري، الزبدة ضروري. ايوا كويس ديال اتاي. هذا هو فطور اختكم. يلا هضر مع ما اسمع. السلام عليكم متابعين ديالنا، كدايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وصحة جيدة ان شاء الله. عواشركم مبروكه، عيد مبارك سعيد، تعيدوا تعاودوا باش ما تمنيتوا ان شاء الله. ما تنساوش ديروا لايك ومتابعة وفعلوا الجرس واشتركوا في القناة. شي commentaire زوين في حالكم. حال وجوههم والله الا دوك الكومونتيرات اللي كتصيفطوا لي الغزالين، مح عليكم، فنين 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 بحالكم. شكرا لكم، يا ربي يحفظكم. ايوا كان هذا هو فطورنا. واش غنقول لكم الحباب، اليوم العواشر، واللي عنده شي حباب يمشي لعندهم، واللي عنده شي عائلة يمشي عندها، وبنادم يفوق شوية ويبارك العواشر الحباب الغالين. ايوا هادشي اللي كاين. ايوا اللي ما عندوش يجلس فمو يحيلو بحال هادشي اللي كاين، هي راه دايز. ايوا واش هادشي اللي كاين. ايوا نتمنى تكونوا بخير وعلى خير، واللي مريض الله يشافيه هاد العواشر، واللي مهموم الله يفاجيها عليه، واللي باغي شي حاجة الله يحققها ليه. هادشي اللي كاين الحباب الغاليين، نتوما غاليين وعزاز. ايوا انا عمرت كويس، خويتكم عمرت بريد ديال اتاي، ها هو كاين معاه من نشركوها بوحدي. ها هو، ها وليداتي، بنتي راه شاده الكاميرا، ولدي راه باقي ناعس غادا نفيقو. ايوا يجيب باهم. ايوا هذا هو فطورنا، ها عمرنا البريد. ها كل خير في دار العزاز، نتوما غالي، ميمكنش ما نشاركش معاكم فطوري. هذا هو فطور اختكم البسيط. ايوا نتمنى تكونوا بخير وعلى خير، ويدوز عليكم نعير الله مزيان، وتوعد حبابكم وتفرحوا باش ما بغيتو. ايوا هادشي اللي كاين الحباب الغالي، راه بنادم اش غيدير، راه تيفاجي الهموم، عندنا ما نديرو الحمد لله. لا انت يمشي هكا ويدور شوية هكا ويرجع مع وليداتو، اي غادا هكاك. ايوا اللي ميت الله يرحمو، واللي مريض كيما قلت لكم الله يشافيه، واللي عنده شي هموم الله يفاجي عليه. ودعوا مع ميمتي الحباب راه ميته مسكينه، والوالد والوالدة كلهم ميتي ماتت مسكينه نهار العيد الكبير، بحال الغد العيد الكبير في الصباح، بحال اليوم العيد الغد ماتت مسكينه. كنتمناو الدعاء ليا معاها، والله يشافي اللي مريض، واللي عنده والديه الله يخليهم ليه. هادشي اللي كاين، اللي عنده والديه الله يخليهم ليه، الوالدين عزاز وغاليين ويتفكروك ويعيطوا لك ويسبلوا عليك. ايوا اللي ما عندوش الحباب ليه الله، هادشي اللي كاين. ايوا تنتمنى الدعاء ليا معاها ومع الوالد الله يرحمه، والوالدة مسكينه ماتت بحال اليوم، بحال يوم العيد والغد ماتت مسكينه في الصباح. ايوا الحمد لله ربي كبير، هادشي اللي بغى الله. وش غنقول لكم، ما كاين ما نقول لكم، ربي كبير الحمد لله هادشي اللي كاين. ما بغيتش نبكي الصباح هذا، بنادم تيصدق تيدير الحاجة الزوينة وكيمشي عند العائلة ايوا الحمد لله، الحمد لله على كل حال، الحمد لله. كنتمنى اللي مريض الله يشافيه، واللي باقي ليه والديه الله يخليهم ليه ويحفظهم ليه الله، ويحتفظ عليهم ويدير بحسابهم. الوالدين ما كلشي في شي حياة، والله حتى الوالدين الحباب ما كلشي. كانت المهم تيرا تصبح النهار العيد في الصباح تعيط ليا هي الاولى. والله الا هي الاولى مسكينه تعيط ليا والتليفون ما تيسكتش، يوميا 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 تعيط مسكينه، تليفوني ما يسكتش. ونهار العيد مسكينه تنوض في الصباح وتعيط وتقول يا بنيتي كي صبحتي وكي دايرة وعواشرك مبروكه واش عيدتي بالصحيحه بالهنا. كنقول لهم انتي كلشي بخير، حنا عيدنا واكلين شاربين. ايوا دابا الحمد لله ربي كبير. اش غنقول لك، بغا من الله دام الله ربي يعز من هما عزاز وربي يعز منهم. بغا من الله هادشي اللي كاين، هما عزاز وغاليين وبلاصتهم ما تتصاوب حتى بحاجة، ولكن ربي يعز منهم بغاهم. هادشي اللي كاين الحباب، هادشي اللي كاين الحباب. هذا هو فطيري شوية الملوي، ها هو قرب اسمنا سيبان شوية الملوي، ها هو. ايوا خريشه طيبتها اختكم وبريده تاعتي، والله يجعل البركة. راه المهم ماشي ديال الماكلة، راه بنادم شو يكون عا سعيد في حياته، راه عا خبيز وكويز ديال اتاي، الله يجعل البركة. بنادم عا يكون عا هاني في قلبه ومرتاح وما عنده هم ما عنده حتى حاجة، الحمد لله شكر لله. راه ماشي الماكلة ديال كلشي، ولا العيد بالحولي ديال كلشي، ولا راه البساطة ديال كلشي. راه بنادم كيما كان الحال، واخا يكون فلوسو واخا يكون هذا، لما لقى الصحة راه ما كاين حتى حاجة. راه اللي عنده صحيحته يحمد الله عليها، راه اللي عنده الصحيحة ديالو يحمد الله. راه ما كاينش بحال الصحة، ما كاينش بحال الخاطر، ما كاينش بحال القلب يبقى ما يكونش مديوم، ما كاينش. ايوا كان هذا هو الفيديو ديالنا يا الحباب اليوم، وهذا هو فطور اختكم البسيط. ايوا الله قبلوا عليا وطلاو. ايوا هذا النهار هو هذا يا الحباب. ايوا ولا درت شي حاجة اخرى ولا خرجت ولا مشيت هكا ولا هكا، راني نصور معاكم الحباب، غير تنخبي عليكم حتى حاجة والله. نتمنى تفعلوا ليا الجرس وتدخلوا الفيديو وتفرجوا وتشوفوا وتبارطاجيو وخليو لي تعليق زوين شي قليات، راه نتوما غاليين الحباب والله. وتحية للمغاربة كاملين داخل الوطن وخارج الوطن، والمغاربة كلهم عزاز والله، كلكم عزاز وغاليين. ايوا هذا هو الفيديو ديالنا اليوم الحباب، يلا بسلام عليكم. تهلاو، نتمنى تدوزوا العواشر بخير وعلى خير، وسيروا يا الحباب عند العائلة وفوقوا مع راسكم وتعالوا. راه ما كاينش حل العائلة والله، راه ما كاينش حل العائلة والله. انا قلت لكم انا ولا عندي نقص من جهة الوالدة الله يرحمها، كانت ديما فاجيه همومي، ديما معيطه ليا، ديما مسوقله فيا والله. تا ولا عندي نقص، ولا عندي نقص من جهتها والله. كنت صابر على الدمله ديال عجوزتي تا هي الله يرحمها، تا هي ماتت، تا هي قريبه ليها ما تفوتوا بوالو. كنت نسافر عندها وتنفاجئ همومي شوية، واخا على العروبية كنمشي بعدا وكنفاجئ القلب وهذا، ولكن الحمد لله ربي كبير مع الله كيما قلت لكم. ربي كبير وعزيز، وهما تا هما عزاز وبغاهم الله. هادشي اللي كاين الحباب، ايوا هادشي اللي كاين الحباب. يلا بسلامه عليكم، تنتمنى تكونوا بخير وعلى خير، دوزوا نهاركم بخير وعلى خير، وسافروا عند العائلة واللي عنده شي عائلة الله يخليها ليه، واللي عنده شي مهمات الله يحفظهم ليه. يلا بسلام عليكم الحباب، يلا تقول لهم سلامه اسماء. السلام عليكم وعيد مبارك سعيد، وما تنسوش ديروا like واشتراك في القناة وفعلوا الجرس وفيك شي commentaire زوين في حالكم بحال وجوهكم الحباب. يلا بسلام عليكم. سلامة. كان هذا هو الفطور ديالنا والفيديو ديالنا، ان شاء الله كاين فيديو اخر في الحلقة الجاية. يلا بسلامة عليكم. يلا بسلامة الحباب، باي.